يا مرحب يا مرحب، جبت لكم فيلم الرعب والاكشن والاثاره باد مون. بيبتدي الفيلم بالبطل بتاعنا ثور، واللي هو الكلب، وهو بيلعب مع صاحبه في الجاردن، والبيت الصغير الجميل ده عايش فيه ثور مع عيلته، وعيلته تعتبر الست وابنها وبس، وثور يعتبر راجل البيت وكده. وبعد ما لعبوا دخل عليهم مندوب مبيعات بس رزل حبتين وملزق، بالاضافه انه سوسه في نفسه بيلح جدا على الام انها تشوف بضايع شركته حتى بعد ما هي رفضت، وقعد يعمل حركات مستفزه لثور، بس ثور عمل معاه الصح ووقعه على الارض وضربه. مش قلت لكم ان ثور هو راجل البيت؟ المهم بعد اللي حصل الموظف اللزج ده قال لها ان ثور عضه بالكذب وانه هيرفع عليها قضيه، فقالت له انت جاي بقى تبيع الميه في حاره السقايين؟ انت كداب، واصلا ثور ما عضكش، وانا محاميه، فلو عايز تدخل الشرطه يا اهلا بالمعارك يا واد عمي. وبعدها خد بعضه ومشي قفاه مقمر عيش. وجه الليل وراجل البيت طلع يتمم على كل حاجه ويطمن على الولد ومامته ويقول لهم تصبحوا على خير، وبعد كده نزل نام تحت. وفي المشهد ده بيظهر معانا عامل بيقيس مقاسات الاشجار اثناء الليل، وفجاه سمع صوت غريب وجري كتير جدا في الغابه لغايه ما فجاه هجم عليه ذئب ضخم جدا وكله. وتاني يوم الصبح تتخيل الولد كلم اخته في التليفون وقال لها انه عايز يشوفهم، واتفقوا انهم يتقابلوا وراحوا في الميعاد والمكان اللي اتفقوا عليه، ومعاهم المعلم ثور. بس هنا ثور عمال يشمشم في ريحه حاجه مش حلوه على الارض وبيدور على حاجه، وتيد بياخد باله من تصرفات ثور. وبعدها قعد يتكلم مع اخته عن اسلوب المعيشه والقريه اللي هي عايشه فيها وعن شغلها، وهي قالت له ان ابنها بريت مش مبسوط في القريه الصغيره اللي هم عايشين فيها ولسه ما كونش اي صداقات، بس هي مبسوطه جدا ان هي بعيده عن القضايا الاجراميه. وتيد في اللحظه دي قال لها انه فخور بيها جدا لانها ام حنينه على ابنها وبتراعي رغم كل المشغوليات اللي وراها. وبعدها عرفها ان حبيبته ماتت. بيكون بريت بيلعب في بيت خاله المتنقل بالكاميرا وبيكتشف كل حاجه في البيت، لقى كتاب قديم جدا عن المذئوبين وصور مخيفه جدا ليهم وهما بياكلوا البشر. وفي اللحظه دي ثور في الغابه بيستكشف الريحه الغريبه اللي هو شاممها مصدرها ايه بالظبط، وبيتتبع الريحه لغايه ما وصل عند جثه متاكله ومتعلقه على شجره بطريقه مخيفه جدا. وبعدها رجع لبرت لانه فهم ان المكان فيه حاجه غلط وخاف عليه، وبما انه راجل البيت بقى لازم يحمي اسرته. وقبل ما تيد يدخل عليهم برت خبى الكتاب مكانه ولا كانه شاف اي حاجه. وتيد دخل وقال لثور مش هتسلم على عمك ولا ايه يا ثور؟ وثور بص له بصت انا ماليش عمام يلا. وتيد قال له احنا الاتنين يا صاحبي من نفس النوع مش كده ولا ايه؟ وثور قال له طبعا ولا ايه، بس والله لو طلعت اللي في بالي ما هحلك. وقبل ما الليل يدخل تيد مشى اخته وابنها وثور من المكان وهو متوتر جدا من دخول الليل وهم موجودين. وتاني يوم بيكلم اخته في التليفون وهو بيعيط وبيقول لها انه كان مبسوط قوي بوجودهم وبلمة العيله، وان اهم حاجه في الدنيا لمة العيله. وهنا هي بدات تحس ان في حاجه غلط، وسالته اذا كان عنده مشاكل هي اللي بتخليه يقول الكلام ده ولا لا، بس هو بينفي تماما. وفي المشهد ده بنكتشف ان الشرطه عنده في الغابه واكتشفت الجريمه اللي شافها ثور، وده اللي مخليه يكلمها ويقول لها الكلام ده وانه هيروح يعيش معاهم. وفي اليوم اللي بعده راحت له تطمن عليه وشافت بالصدفه في شنطته كلبشات، بس هي نيتها ما كانتش سالكه وافتكرت انه جايبهم علشان حاجه عيب. وبعدها خد بيته المتنقل ونقله عند بيت اخته وعاش فيه. واول لما الليل دخل والقمر ظهر في السماء ثور انهار جدا وهوهو كتير لغايه ما خرج من البيت ورا تيد. وحان الآن وقت الرعب والإثارة. دلوقتي ثور شافه هو متحول لذئب ومؤيد نفسه بالكلبشات في الشجرة، وبكده اتحل اللغز العامل والجثة اللي شافها ثور في الغابة، واللي كان تيد هو اللي واكلهم بس أثناء تحوله لذئب. ودلوقتي بقى هقول لكم سبب التحول. في يوم من الأيام تيد كان في شغله في الغابة ومعاه حبيبته في مكان عايشين فيه هنود حمر، وبيتفقوا على الأماكن السياحية اللي عايزين يروحوها واللي من ضمنهم القاهرة. وفي لحظة كده حبيبته طلبت منه حاجات عيب، وهو طبعا مرضيش يكسفها وخدها ودخلوا الخيمة. واثناء اللي استغفر الله العظيم ما هو شغال هجم على المكان مستذئبين وخلصوا على كل الهنود الحمر، وبعدها دخلوا خلصوا على حبيبته وخربشوه في كتفه، بس قبل ما يخلصوا عليه ضربهم بالنار. ولكن كان خلاص اللي حصل حصل ودمه اتلوث وهيتحول. وبكده انتوا عرفتوا خلاص التحول تم ازاي. ونرجع بقى للوقت الحالي في الفيلم. بعد اللي شافه ثور بالليل تاني يوم الصبح راح وتبول مكان بيت تيد علشان يفهموا ان هو لوحده اللي راجل البيت، وكمان ان مفيش ذكر غيره في المكان ده، وان دي خلاص كده منطقته. والام شافت في نشرة الاخبار ان الغابة اللي كان عايش فيها اخوها اتقفلت علشان لقوا فيها 5 جثث
متاكله من حيوان بري، وممكن يكون الحيوان البري ده دب امريكي. وسور ما بقاش فيه حاجه في دماغه تهمه غير ان هو يراقب تحركات تيد. وتيد خرج من بيته وشاف البول بتاع سور وبدا يحطه في دماغه. اخته قالت له انت ازاي ما تقوليش على الحيوان اللي في الغابه اللي انت كنت عايش فيها؟ المهم يا اخويا ان انت بخير وربنا نجاك والحمد لله. راح هو قال لها امال ايه، لا ده اخوكي اسد برضه ما يتخافش عليه. وسور في الراحه والجايه بص له بصت انا عرفتك يلا والله ما احلك، وهو يهدده بالقتل. واثناء ما كانوا بيفطروا تيد شاف في التلفزيون فيلم عن المذئوبين وقعد يدردش مع بيرتا عن المذئوبين ويعرفوا معلومات عنهم، وقال له انهم بيتحولوا في اي وقت اثناء الليل مش بس وهو القمر بدر. وقال لاخته ما تخرجيش بيرتا وسور بالليل في الجاردن يلعبوا علشان ما يجمش عليهم الذئب وياكلهم. وفجاه سكت لانه مش عارف ممكن يقول لاخته ان هو نفسه الذئب ازاي. واول ما الشمس بدات في الغروب سور راح لبيت تيد وفضل مستنيه بره، وبعد ما خرج علشان يروح يربط نفسه في شجره قعدوا الاتنين يبصوا لبعض بصت والله ما احلك، لغايه ما الام ندهت على سور ودخلته جوه. واول ما الليل دخل سور رجع يهوهو تاني بطريقه شديده جدا علشان ينبههم ان في حاجه غلط. وفي اللحظه دي بيرت فتح له الباب من ورا مامته. سور راح المكان اللي فيه تيد وهنا اكتشف المصيبه الكبرى ان تيد اتحول وهو لابس لبسه وملحقش يقيد نفسه في الشجره، وجري بسرعه رهيبه على بيت عيلته ولقى تيد وهو مذئوب هناك وعايز يهجم على البيت باللي فيه وعلى اخته وابنها. وراح هاجم عليه بكل شجاعه واتضرب منه جامد جدا واتجرح لغايه ما الام فتحت الاضاءه وتتجري. وهنا ما عرفتش مين اللي عمل كده في سور وكلمت الشرطه، وسور طلع ينام في اوضه بيرت علشان يحميه وخايف عليه. وهي راحت تدور على اخوها في بيته المتنقل بس ما لقيتهوش، ولقيت صوره مع حبيبته وصوره لحبيبته وهي متاكله ومذكرات تتكاتب فيها كل حاجه، وكاتب فيها ان امله الاخير في الشفاء من اللي هو فيه ده ممكن يكون في حبه لعيلته وانه يعيش معاهم. وهنا عرفت الحقيقة واتصدمت في أخوها جدا، ومش بس كده كمان بقت خايفة منه. ولحسن الحظ بعد ما رجعت بيتها رجع لهم الراجل اللزج السمج اللي بيكره سور وكان واخد معاه أسلحة علشان يقتله. وهنا أنا كنت مبسوطة جدا لأن تيد هو اللي طلع عليه وخلص عليه وعمل منه أحلى بطاطس باللحمة المفرومة، ما هو برضو يستاهل الصراحة. وتاني يوم الصبح تيد رجع للبيت وسور شافه، والشرطة راحت لأخته وحققت معاها بخصوص موت الراجل السمج، وبيقولوا لها ان سور هو اللي عمل كده. ولما سألته عن الجرائم اللي حصلت في الغابة وقالت له انها ممكن تكون تمت على ايد بشري، قال لها مستحيل لانها تمت على ايد حيوان شرس وضخم زي المذئوب. بس هنا هي اتأكدت من مخاوفها وما رضيتش تقول للشرطي ان اخوها السبب، والشرطي طلب منها تمشي راجل البيت اللي حاميهم لانه خايف عليها منه، وكاتونيلا في دماغه ما يعرفش ان سور هو اللي عارف الفولة. بس هي طلعت ذكية جدا، واول ما الشرطي مشي طلعت سور وراقبت تحركاته ولقيته ما بيراقبش الا بيت اخوها، واتاكدت اكتر واكتر. اول ما تيت خرج من بيته واجهته وسالته كان فين امبارح، بس هو علشان ما يردش عليها ويشككها في نفسها اكتر غمز لسور غمزه مستفزه خلى سور يهجم عليه ويعضه علشان يثبت كل التهم على سور ويطلع هو بريء. وللاسف الشديد ده اللي حصل، وصدقت فعلا ان سور السبب وطلبت الشرطه وادتهم سور ومشت راجل البيت من البيت. وبرت زعل وهي زعلت وانا زعلت وانتوا كمان زعلتوا، وعلشان ما تزعلونيش اكتر اعملوا لي دلوقتي لايك وشير وسبسكرايب. المهم في اللحظه دي تتبص على سور وهو ماشي وودعه بنظره ان هو اللي انتصر، وبعدها راح عمل زي ما سور عمل واتبول عند بيت سور علشان يثبت ملكيته للمكان. وبتكون الام وابنها زعلانين جدا على فراق سور، وهي خلاص مش مأمنه تسيب ابنها مع خاله لوحدهم. وبيجي الليل وبرت بيهرب من البيت علشان يروح يحرر سور، وتيد بيخرج من بيته علشان يروح يستذئب، واخته بتكون مراقباه وبتمشي وراه، وبرت بيكون وصل للمكان اللي محبوس فيه سور، والام بتكون وصلت عند تيد وشافته وهو رابط نفسه في الشجره، وبيقول لها انه بيعمل كده علشان يحميهم من نفسه، وبيعتذر لها وبيلومها انها اصرت عليه انه يجي يعيش معاهم وليه ما سابتهوش في حاله، وانها ودت سور للملجأ وقال لها انه كان لازم تسمع كلام سور علشان هو كان بيحاول يحميهم. وفجأة تيد بدأ يتحول قدام اخته في منظر مخيف جدا، وللاسف ما كانش لحق يقيد نفسه في الشجره، وفي وقت ما بيكون ذئب ما بيعرفش انها اخته ولا بيكون عنده اصلا مشاعر تجاه اي حد، وشايف كل الناس اكله شهيه وبس.
بس في نفس الوقت بيرت كان خلاص قدر يحرر راجل البيت ثور، وثور فضل يجري بأقصى سرعة ممكنة عنده علشان يوصل للبيت، وبيكون تتكسر الشباك ودخل لاخته البيت علشان ياكلها. بس ثور وصل في الوقت المناسب وهجم عليه قبل ما ياكل اخته، وهاتك يا ضرب وعضه من هنا على خربوشه من هنا، لغايه ما ثور اتبهدل خالص وكان خلاص هيموت من كتر الجروح. وتيت في اللحظه دي ماسك بيرت وكان خلاص هياكله، راحت اخته ضربه عليه نار وكسرت شويه من مجهوده، وثور قام رماه بره البيت وهو رجع للغابه تاني. ثور فضل ماشي وراه لغايه ما وصل له، بس كان تيت في الوقت ده رجع بشري تاني علشان الشمس طلعت ومنظره بيكون متبهدل خالص من اللي عمله فيه ثور. ولكن هنا هو خلاص قرر ينهي المأساة اللي هم عايشين فيها دي، وطلب من ثور انه يخلص عليه. طبعا هنا ثور ما قصرش وقام بالواجب وقتله. ودلوقتي عرفوا قيمة راجل البيت وشكروه على انه انقذهم، وهو قال لهم لا شكر على واجب يا حاجة، وبعدها تحول هو كمان لمذئوب. لا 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 يا جماعة ما تتخضوش قوي كده، ثور بخير، وكل المشهد اللي فات دوت الام كانت بتحلم مش حقيقة. وكل اللي انا عايزة اقوله لكم ان الام بخير والولد بخير، واهم واحد في الفيلم ثور راجل البيت بخير. وخلاص خلصنا من المستذئب. وانا علشان اكون بخير اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوش تشتروا كلب حراسة علشان ما فيش اوفى منهم. وبكده اقدر اقول لكم استنوني في فيلم جديد، ومع السلامة.